قصيدة الأرملة المرضعة للشاعر العراقي الكبير معروف الرصافي. لقيتها ليتني ما كنت ألقاها تمشي وقد أثر الإملاق ممشاها أثوابها رثة والرجل حافية والدمع تذرفه في الخد عيناها بكت من الفقر فاحمرت مدامعها واصفر كالورس من جوع محياها مات الذي كان يحميها ويسعدها فالدهر من بعده بالفقر أشقاها الموت أفجعها والفقر أوجعها والهم أنحلها والغم أضناها فمنظر الحزن مشهود بمنظرها والبؤس مرآهما قرون بمرآها كر الجديدين قد أبلع باءتها فانشق أسفلها وانشق أعلاها تمشي بأطمارها والبرد يلسعها كأنه عقرب شالت زباناها حتى غدا جسمها بالبرد مرتجفا كالغصن في الريح واصطكت ثناياها تمشي وتحمل باليسر وليدتها حملا على الصدر مدعوما بيمناها قد قمطتها بأهدم ممزقة في العين منشرها سمج ومطواها ما أنسى لا أنسى أني كنت أسمعها تشكو إلى ربها أوصاب دنياها تقول يا رب لا تترك بلا لبن هذه الرضيعة وارحمني وإياها ما تصنع الأم في تربيب طفلتها إن مسها الضر حتى جف ثدياها يا رب ما حيلتي فيها وقد ذبلت كزهرة الروض فقد الغيث أضماها ما بالها وهي طول الليل باكية والأم ساهرة تبكي لمبكى يكاد ينقد قلبي حين أنظرها تبكي وتفتح لي من جوعها فاها ويل أمها طفلة باتت مروعة وبت من حولها في الليل أرعاها قد فتها النطق كالعجماء أرحمها ولست أعلم أي السقم آذاها ويح ابنتي إن ريب الدهر روعها بالفقر واليتم آها منهما آها كانت مصيبتها بالفقر واحدة وموت والدها باليتم ثناها هذا الذي في طريقي كنت أسمعه منها فأثر في نفسي وأشجاها حتى دنوت إليها وهي ماشية وأدمعي أوسعت في الخد مجراها وقلت يا أخت مهلا إنني رجل أشارك الناس طرا في بلاياها سمعت يا أخت شكوى تهمسين بها في قالة أوجعت قلبي بفحواها هل تسمح الأخت لي أني أشاطرها ما في يدي الآن أسترضي به الله ثم اجتذبت لها من جيبي ملحفتي دراهما كنت أستبقي بقاياها وقلت يا أخت أرجو منك تكرمتي بأخذها دون ما من تغشاها فأرسلت نظرة رعشاء راجفة ترمي السهام وقلبي من رماياها وأخرجت
زفرات من جوانحها كالنار تصعد من أعماق أحشاها. وأجهشت ثم قالت وهي باكية وهل لمثلك من ذي رقة واها. لو عم في الناس حس مثل حسك لي متاها في فلوات الفقر من تاها. أو كان في الناس إنصاف ومرحمة لم تشك أرملة ضنكا بدنياها. هذه حكاية حال جئت أذكرها وليس يخفى على الأحرار فحواها. أولى الأنام بعاطف الناس أرملة وأشرف الناس من بالمال واساها.